غندخلوا l'embranchement ديال les céphalocordés. Les céphalocordés, le nom ديالهم منين جاي؟ واقع سفال. باش كيذكركم لو تيرم l'encéphale او la céphale. ما غيكون لا تيت، غادي يكون لا كورد جوست في لا تيت. La tête. كنهضروا على la tête. L'embranchement des céphalocordés. Donc l'embranchement des céphalocordés. Ces animaux formant un petit groupe actuellement composé de 2 genres et 12 espèces. Donc les espèces ديال les céphalocordés عندهم 2 genres. قريتوا لا هيرارشي ياك هذيك الشجره اللي كتكون مثلا عندنا الدومين فيه واحد لومبرونشمون ياك الدومين كيكون فيه الغين لي غين لي زومبرونشمون لي كلاس لي جونغ اي ليسبيس ياك غيكوفجي اوكي دومين غين embranchement classe famille genre et espèce. Donc قبل la famille qui compte ordre. قبل la famille qui compte ordre, oui, exactement, bravo. Donc قلنا بان عندهم هادو 2 genres, كاين 2 genres et 12 espèces, 12 espèces. Le plus connu est Bronchiostoma lanceolata ou là l'amphioxie. هاد l'espèce هو اللي مشهور بزاف مشهور في لومبرونشمون ديال السيفالوكوردي. دونك هو اللي معروف بزاف حيت هو اللي كاين بزاف. نشوف واحد ليكزامبل. دونك هو هذا كيبان. لا خويا اسامه كيبان. وصل. وي دابا خاصو يبان ضروري. دونك هو هذا هو لومبرونشمون ديال الايروكوردي ديال السيفالوكوردي ديزولي السيفالوكوردي. هكا كيفاش كيكون ديما هو لتحت وهاد الراس ديالو اللي الفوق. لا بارتي اونتيريور هي اللي كتكون الفوق ولا بارتي بوستيريور اللي كيكون فيها لا كو كتكون لتحت. دونك هذا واحد النموذج ديال لي سيفالو ديال لونفيكسي. نكملوا نرجعوا نكملوا فلوكور لا ديزولي فلوكور ديالنا. دوك لي طونتاكيل هما اللي تيكونوا خارجين على برا. اكزاكتومون دوك لي طونتاكيل هما اللي غيديروا اللي غيخدم بهم هما على انهم دي بوش وغادي يكونوا دي طونتاكيل اللي هما غيكونوا مثلا شي حاجه سونسيبل. مثلا ما غنقولش سونسيبل ولكن غنقول بان اون فوا بحال العينين ديال ليسكارغو ديال داك الحلزون اون فوا كتقيسو كيهبط كيدخل عينيه لداخل. دونك هادو هما نفس لو رول عند لي طونتاكيل عند هاد ليسبيس وبهم بس كيدير هما دي طونتاكيل بحال اللي كنقولوا داك كيحس بهم الاستشعار باش غيدير الاستشعار بان كاينه واحد لونبخواج واحد البخوا واحد الفريسه ديالو باش انه غادي ياكل كيستشعر بداك الشيء اولا شي واحد جاي باغي ياكلو كيزيد يدخل هو يتخبى على الداخل. دونك كيكون هذاك بحال اللي كنقول الحواس ديال الاستشعار هما هاد لي طونتاكيل. فهمتوهم دابا؟ وي اوكي نكملوا. Donc l'amphioxie. L'amphioxie est un animal vivant actuellement dont l'organisation est la plus proche de celle des vertébrés. Donc قلنا les aérocordés هما النقطة الفاصلة أو la jonction اللي هي الرابط ما بين les invertébrés marins et les vertébrés marins. دابا les céphalocordés هما le plus proche des vertébrés. هما أقرب وحدين للفيرتبري هما les céphalocordés. تفهمنا على هذه مزيان. دونك دابا لي كاركتير جينيرو
ديال لي سيفالوكوردي شكون هما؟ انهم دو بوتي طاي، عندهم دو بوتي طاي وعندهم واحد لا طاي فيزيفورم. فاش كنقول واحد لا طاي فيزيفورم ديما غتبقاو تسمعوا هذا واحد لو تيرم ومورا قدامه فورم وحده فورم. فين اي اسم اي نون لقيتوه القدام كيعود على لا فورم ديال لانيمال دائما. فيزيفورم بمعنى ان عندها واحد لا فورم ديال لا فيزي. لا فيزي هو الصاروخ، دونك عنده لا فورم ديال الصاروخ. تخيلوا لا فورم ديال الصاروخ ولا لا فورم ديال البلغه، دونك بجوج بحال. السونتيت بحال قلنا الشكل ديالها ميغزالي ولا لا؟ هو هذاك اكزاكتومون الشكل ديالها. الشكل كنقولوا فيزيفورم، اولا غتلقاو سيربونديفورم بمعنى عندها الشكل ديال السيربون. غتلقاو اونغوليفورم، مازال غتلقى اونغوليفورم غتلقى عند واحد لي زيسبيس فيرتيبري، وغتلقاها عند دي بلونط. دونك اي حاجه قلنا القدام وكيتحداها فورم كتعود على لا فورم ديال ليسبيس. وهاد ليسبيس هذا نورمالمون ما عندوش لا تيت، دونك سون تيت ما عندوش لا تيت. هو اللي عليه قلت لك عقل على هاد ستيفالو كوردي في الاول، دونك ما عندوش لا تيت ابارون. دونك لا وي واش يمكن نقولوا باللي لابسونس ديال لا تيت سون تيت ابارونت يعني لابسونس دو كران؟ ما سمعتش السؤال مزيان، عاودي. واش يمكن مثلا نقولوا باللي سون تيت ابارونت هو لابسونس دو كران؟ لا ماشي سون تيت ابارون، قال لك بان هو ما عندوش لا تيت. ياك لا طاي ديالو ما بين 5 ل 6 سنتيم، لا طاي ديال ليسبيس كومبلي. فهمتي كيفاش؟ راه هو نورمالمون خاص واحد تكون واحد الفيرغول وما دارهاش، البروف ما دارش واحد لا فيرغول اونتر تيت اي ابارونت. ولكن قلنا باللي السفال يعني هضرنا على لا تيت وقال لك باللي ما كاينش لا تيت، وي يعني يمكن نقولوا لابسونس دو كران. وي اكزاكتومون لابسونس دو كران هي هذيك. ما عندوش لا تيت يعني لا كران ما عندوش، ديجا ما عندوش. دونك ديجا حنايا كنقولوا بان هاد ليسبيس ديجا ما عندوش لا تيت. هو اقرب واحد لي فيرتيبري. لي فيرتيبري مازال ما دخلناش حنا دابا للفيرتيبري، مازال ما وصلناش كاع لي فيرتيبري، ما كنهضرش على لي فيرتيبري، كاع الفقريات مازال ما كتهضرش عليهم. هذا اقرب واحد ليهم. لي فيرتيبري كينقسموا لجوج، كينقسموا لي اغناتوستون ولي غناتوستون. اغناتوستون هما اللي ما عندهمش هاد البارتي هادي، ما عندهمش هادي، ما فيهاش العظم. ولي غناتوستون عندهم هادو بحال اللي عندنا حنايا. دونك كاين اللازمه كنقولوا الفك السفلي فيه العظم، فيه لوس. مازال غتشوفوا هاد الشيء هذا دابا. حد ليسبيس هذا ما عندوش لاطيت، دونك لابسونس ديال لاطيت. لاطاي ديالو ما بين 5 و 6 سنتيم ديال اللونغور. لو كور كيكون ابلاتي لاتيرالمون. فين سمعتوا هاد ابلاتي؟ في لي بلاتين. لي بلاتيلمنت. دونك ابلاتي كيكون في البلاتيلمنت. هاد لو تيرم ابلاتي كيكون في البلاتيلمنت. دونك يمكن نقولوا وحتى في لي سبونجيير لحقاش عندهم واحد لي سيلول ابلاتي كنسميوهم البيناكوسيت. وي اكزاكتومون. دونك كيكون ابلاتي. هاد لو تيرم هذا يكون غادي ابلاتي، دونك نحيدو علينا هادشي ما عندنا ما نديرو به. دونك كيكون لو كور ديالو ابلاتي، يعني لو كور كيكون بالضبط ابلاتي كوم لي بلاتيلمنت. لو كور ديالهم ابلاتي بحال لو كا ديال لا لام ديال الميكروسكوب. لا لام ديال الميكروسكوب ابلاتي
Donc, بحال هكا le même définition, la même définition, désolé. Le corps fusiforme, sans tête, apparaît de 5 à 6 cm de long. Le corps est aplati et nage par ondulation latérale du corps. Donc, par ondulation latérale. شنو كتعني انه كيمشي باوندولاسيون هما دوك التموجات عرفتوا دوك التموجات بحال هكا كيمشي هكا ولكن تري فيت كيمشي تري فيت ها هي très vite, le plus souvent enfoncé dans le sable en oblique. Donc, هما هاد les espèces كيكونوا في les sables en oblique. Donc les sables اللي كيكونوا مائلة ولا فيها واحد الهدبات ولا واحد الهضبة. دونك فيها بحال المنحدرات كيكون واحد كتكون مايلة. دونك بحال هكا كتكون واحد الصابل مايلة شي شوية هكايا. هو ديما كيكون هنا هكايا غادي تلقاوه. توجور غادي يكون خاسي لو كور ديالو في وسط الرمله وعنده خارجين غير داك لو تونتاكول كوم لو ديسان ايسي كما كتشوفوا. هذا هو لونفيكسي ها هو مغروس هنايا في وسط لا تير في وسط التربه لو سول. والفوق فين كاين هذا الزرق هو الماء ديال لي زوسيون اولا ديال لا مير وكيكون خارج غير لي طونتاكول ولا بوش بوحدهم اللي كيكونوا داخل يعني لا بارتي اونتيريور اللي كتكون خارجه ولا بارتي بوستيريور اللي فيها لا كو كتكون هي اللي كتكون لداخل في وسط لوصول. دونك قلنا بان كيكون الناج باغ اونديلاسيون دونك كيعوم بواحد التموجات اللي هما لاتيرال وكيكون سريع اللي هو فيت. Le plus souvent enfoncé dans le sable en oblique, qui est dima enfoncé dans les sables en oblique, seule la région antérieure dépasse de la surface du sable. Donc la partie antérieure, هي اللي كتكون ديما في la surface ديال le sol. دائما ديال le sable او le sol اللي كاين دونك كنقولوا le sable حيت لو سول الا هضرنا على لو سول كيكون في لا تير ولو سول فيه بليزيور فارييتي. دونك بزاف عندنا ديال لي فارييتي ولكن فاش نهضروا على لوسيون اولا لا مير كتكون لو سابل هاد لو سابل ما يمكنش اننا نجمعوه. مثلا فاش غنجيو نديروا بحال هكا نبقاو نشدوا داك الماء ويتجمع لنا يمكننا ان نصوبوا منه واحد مثلا الغولون ويبقى طويل يبقى متماسك مثلا يبقى طويل يبقى متماسك. هنا غير رمله دونك غير رمله فيه غير لو صابل ان غير اون فوا كتحيد يدك كيتفرتش داكشي اللي صوبتي. دونك الفرق ما بين لو سول ولو صابل